السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Le TP ديالنا اليوم غادي يكون comment créer un dossier et comment enregistrer des fichiers, soit des fichiers في الوورد ou bien في البانت. C'est un TP très simple, il suffit باش الواحد يركز حوايج très simple اللي غادي نديروهم اليوم. نبداو بأول سؤال. قالوا لنا dans le disque local E créer le sous-dossier nom prénom et classe. donc غادي نفتحوا le disque local E ونكرييو واحد لو دوسي اللي غادي نسميوه بالاسم ديالنا والقسم ديالنا. نمشي نفتح لو ديسك لوكال. انا عندي هنايا سي و دي، دونك غادي نخدم في لو ديسك لوكال دي. دوبل كليك و بيان بوطون دغوا ونديرو اوفرير. هنايا غادي نكري لو دوسي ديالي، دونك نكليك على مكان فارغ، بوطون دغوا بلا سوري، نوفو، ابري دوسي. كرينا لو دوسي، غادي نبدلو له الاسم ديالو. غادي ندير الاسم ديالي دونك ابراهيم دينيالي. الا بغيت نزيد لا كلاس نزيد لا كلاس باغ اكزومبل دوزيام اني سكوندير كوليجيال. كرينا لو دوسي ديالنا، ندخل لو دوسي. لو دوسي اي فيد، ما فيه حتى شي حاجه. نزيدو السؤال رقم 2، لا كاستيون نيميرو 2. Ouvrez ce dossier et créez les sous-dossiers documents perso et images perso. نفتحوا لو دوسي ديالنا الاول وغادي نكريو جوج نتاع لي دوسي، واحد غادي نسميوه دوكيمون بيرسو وواحد غادي نسميوه ايماج بيرسو. نمشيو لو دوسي ديالنا، حنا فتحناه ما فيه حتى شي حاجه، غادي نكريو جوج تاع لي دوسي اخرين بنفس الطريقه. بوطون دروا نوفو دوسي. الدوسي الاول غادي نسميوه دوكيمون perso. نوري après نكريي لو دوزيام دوسي بنفس الطريقه نوفو. بيان سور كاين دوطخ ميثود باش نكريو لو دوسي، حنا نتبعوا لا ميثود لا بلو سامبل. وغادي نسميوه ايماج بيرسو. troisième question. copier n'importe quelle image dans le dossier image perso. دونك غادي نفتحوا لو دوسي ايماج بيرسو، ما فيه حتى شي حاجه. غادي نقل اي ايماج لقيتها في اي مكان، نقلب على ايماج فيما لقيتها. نمشي نقلب باغ اكزومبل في مي ايماج لا تيليشارجمون ولا بيكتشر ولا اي ايماج. هنايا ما كانش لي زيماج، نقلب على شي ايماج في شي مكان. او بيان هيا ايماج عندنا ديجا هنايا ايماج باغ اكزومبل سميتها كلافيي. بوطون دروا كوبيي ونرجع لو دوسي ديالي اللي كاين في الديسك لوكال دي. نمشي لو دوسي ديالي ابري في ايماج بيرسو. هنايا غادي ندخل ليماج كولي، بوطون دروا كولي. Question numéro 4. Modifier le nom de l'image copiée par image déplacée. L'image اللي نقلناها في لو دوسي ايماج بيرسو غادي نبدلو لها السميه، غادي نرجعوها ايماج ديبلاسي. نولي نرجع غادي هنا هذا نبدلو لها السميه. باش نبدلو لها السميه سواء نكليكي لا بروميير فوا لا دوزيام فوا على لو نون او بيان بوطون دروا ونديرو غونومي. غادي نسميوها ايماج déplacé. Question numéro 5. Dans Microsoft Word, écrire le texte suivant. Donc غادي نفتحوا الوورد وغادي نكتبوا هذا لو تكست اللي راه عندنا هنايا في هاد لي بوردور. هنايا هادو لو طرافاي اللي مطلوب منا، نكتبوا دي سامبل باراغراف. نفتحوا الوورد وغادي نكتبوا هاد لو تكست. وشنو هو لو تكست؟ لورديناتور والتعريف نتاع لورديناتور تعريف بسيط. لورديناتور est une machine électronique programmable capable de traiter l'information d'une façon automatique. نجي ندير لا سيزي عاديه، ما نحاولش ندير لا ميزون فورم في الاول حتى من بعد.
سالينا لا سيزي كيما كتشوفوا عندنا دي فوت دورتوغراف اللي كيكونوا مسطرين بالحمر اي دو فوت دو غرامير اللي كيكونوا مسطرين بالخضر. سي با غراف نكتبوا في الاول نديروا لا سيزي عادي ابخي نديروا لا ميزون فورم باش نصحوا لي فوت ديالنا. يسيفي باش نكليكيو بوطون دروا على لو مو اللي عندنا فيه الخطا. باغ هنا كان خاصني ماجيسكول في ال ونكليكيو كيعطيني الكلمه الصحيحه. Après, on a machine électronique. Voilà, électronique, machine, normalement, là, c'est ça. Donc, c'est le mot répété, on va deux fois. Donc, on a صحنا الأخطاء ديالنا. دابا نبداو la mise en forme. باش غادي نخدمو حنا غادي نخدمو بجوج حوايج في هاد لو تي بي. غادي نخدمو بوليس اي باراغراف وبجوج كاينين في لو منيو اكوي. دونك حتى لا تلفتنا نمشيو نرجعو لاكوي غادي نلقاو بوليس اي باراغراف. نشوفو الحوايج اللي مطلوبين منا. باغ اكزومبل عندنا لورديناتور مكتوبه بوليس سي تاوما اي لا تاي 20. نرجعو لو تي بي ديالنا نسيليكسيونيو حيت غادي نخدمو في بوليس. سيليكسيونيو هنا نختارو تاوما سوا je fais la recherche ou bien نكتب البوليس اللي غادي نقلب عليها سي تاوما. après la taille c'est 20 احنا اختارينا la taille c'est 20. نشوفوا la mise en forme وشنو باقي لنا. par exemple عندنا l'écriture c'est majuscule souligné italique et gras. هادشي كامل غادي نديروه très simple. donc c'est gras عندنا gras هنايا italique et souligné. وشنو بقى لنا الماجيسكول. الماجيسكول ما عنديش هنايا وبيان كاين هنايا ولكن نقدروا ندخلوا لداخل ونفتحوا لا فينيتر نتاع بوليس. عندنا بلوس دو ديتاي في بوليس. parmi هاد لي ديتاي كاين ماجيسكول. جو كليك على ماجيسكول ابري اوكي. voilà le mot ordinateur ou bien l'ordinateur est en majuscule. بقينا نرجعوا l'ordinateur au milieu. donc c'est le changement كيكونوا على le paragraphe. il suffit باش نكليكي في paragraphe après هنايا نرجعوها centré. après عندنا la bordure c'est ombre et la trame c'est bleu. donc نرجعوا الباراغراف نكليكيو على الباراغراف. بالنسبه لا ترام سي لا كولور بيان لاغير بلون. عندنا هنايا في باراغراف حيت لو شونجمون غادي يكون على الباراغراف. كليكيو ونختاروا لو بلو. فوالا لو بلو. ابري لا بوردور قدامها توجور في باراغراف. الا جيت درت لا بوردور اكستيريور سي فري درنا لا بوردور ولكن ماشي هي لا بوردور اللي مطلوبه منا. وشنو طالبين منا؟ طالبين لنا واحد لا بوردور اللي كيكون فيها لومبر يعني كيكون فيها واحد الظل. وهنايا كما كتشوفوا كاين دوبل تري. في غادي نلقاو هاد الحوايج نرجعوا نمشيو توجور باراغراف ونمشيو للبوردور ونمشيو للبوردور اي ترام ديرني شوا. ابري نختاروا اومبر فوالا في لو تيب اي لو ستيل غادي نختار الدوبل. وكنشوف هنايا في ليكزامبل اللي هو هذا اللي حنا باغيينو ونديرو اوكي. باقي ما ساليناش في لا ميزون فورم. عندنا لورديناتور مكتوبه بتيت ماجيسكول روج électronique souligné et programmable souligné. Même l'ordinateur c'est souligné. Toujours je sélectionne l'ordinateur. La couleur, la couleur de police, c'est la couleur rouge. Souligné et petite majuscule. Toujours police ou petite majuscule. On dirait OK. Voilà. Dans électronique, c'est souligné. Après, programmable, c'est souligné. Et comme ça, on كملت la mise en forme ديال le texte ديالي. mais إلا ما درناش l'enregistrement بحال ما درنا حتى شي حاجة هادشي كامل غادي يمشي لنا. وهذا هو اللي عندنا في la question numéro 6. enregistrer le document dans le dossier document perso par le nom définition et le type document Word. donc هادشي اللي كتبتو غادي نسجلو فين غادي نسجلو في لو دوسي ديالي اللي سميتو document perso بواحد لو نون اللي غادي نسميوه ديفينيسيون و لو تيب دوكيمون وورد. وهذا هو الخطا اللي كيوقع فيه التلاميذ بزاف.
انهم كيخدموا ويكملوا لو طرافاي ديالهم، مي سوا ما يعرفوش يسجلوا سوا كيسجلوا في شي مكان مختلف. باش نسجلوا عندنا لو دوكيمون اول مره غادي يتسجل كنمشيو للفيشي، سوا درنا انغوجيستري ولا درنا انغوجيستري سو سي لا ميم شوز، حيت لو دوكيمون اول مره غادي يتسجل دونك ما كاينش اختلاف. درنا انغوجيستري غادي تخرج لنا لا فenêtre انغوجيستري سو، درنا انغوجيستري سو غادي تخرج لنا لا ميم فenêtre اللي هي انغوجيستري سو. مين نجيو نسجلو نحداو راسنا في ثلاثه د الحوايج، نحداو راسنا في لومبلاسمون اللي كيحددوا لي لا باغ دادريس و لو نون دو فيشي اي لو تيب دو فيشي. حنا طالبين منا باش نسجلو في لو دوسي ديالنا لي دوكيمون بيرسو اللي كاين في لو دوسي اللي كرييتو انايا بالاسم ديالي. دونك جو في شيرشي سو بي سي، ابري نمشي نقلب على لو ديسك لوكال في الدي، ابري نقلب على الاسم ديالي وندخل دوكيمون بيرسو. لو نون اللي طالبين مني لو نون سي ديفينيسيون، دونك نكتبو في لو نون ديفينيسيون و لي تيب طالبين لنا دوكيمون وورد، دونك راه ديجا دوكيمون وورد. واش بقى لي ندير سي انغوجيستري، نمشي نتاكد واش تسجل. سي بغي تسجل نرجعو لو دوسي دوكيمون بيرسو، فوالا ديفينيسيون. الا ما لقيتوش في لو دوسي ديالي نعرف راسي بلي راني خاطئ نولي نسجل. نزيدو نكملو لو تي بي ديالنا. Question numéro 7, enregistrer le même document dans le même dossier document perso par le même nom de définition et le type texte brut. Donc le même document ما غادي نغير فيه حتى شي حاجه، غادي نسجلو في نفس المكان اللي هو document perso par le même nom définition et un autre type اللي هو texte brut. نرجعوا لو دوكيمون ديالنا، غادي نولي نسجلو هنايا. الا استعملنا فيشي انغوجيستري بيان انغوجيستري سو كاين لا ديفيرونس. علاش كاين لا ديفيرونس؟ حيت لو دوكيمون ديجا انغوجيستري. الا بغيت هو زدت عليه دي موديفيكاسيون وبغيت نولي نسجلهم غادي نستعمل انغوجيستري. الا بغيت نحصل على ان اوتر دوكيمون نخلي لو دوكيمون الاول غادي ندير انغوجيستري سو، سيتادير سوا نبدل لو نون او بيان لومبلاسمون او بيان لو تيب او بيان نبدلهم كاملين. حنا هنايا طالبين منا نبدلو لو تيب، دونك غادي نستعملو انغوجيستري سو وغادي تطلع لي بحال اللي غادي نسجلها اول مره. عندنا لومبلاسمون اللي هو دوكيمون بيرسو، لو نون هو ديفينيسيون، وقالوا لنا بدلو لو تيب اللي هو تكست بروت. نبدلو لو تكست بروت ابري انغوجيستري. تعطينا واحد لا فenêtre نديرها اوكي. دائما نتاكد في لو دوسي ديالي غادي نلقى جوج نتاع لي دوكيمون، واحد ديفينيسيون بتيب دوكيمون وورد ابري ديفينيسيون بتكست بروت. نزيدو نواصلو لو تي بي ديالنا. دون البانت ديسيني لو شيما سويفون، دونك غادي نفتحو البانت وغادي نرسمو لو شيما اللي طالبينها منا. وشنو طالبين منا؟ طالبين هاد لو دوكيمون صافي ما بقيتش محتاجو، غادي نسدو. طالبين منا لو شيما de l'ordinateur, donc périphérique d'entrée, l'unité centrale de traitement, périphérique de sortie et périphérique de stockage. غادي نستعملوا لي فورم، كليكيو على لي فورم ونستعمل، نحاول ندير ان تري سامبل شيما ما نضيعوش فيها الوقت، حيت اللي كيهمنا هو لونغيسترومون سي با لو ديسان. انا خدام ب 2010 دونك سواء كنت خدام من باردون خدام بويندوز 10 سواء كنت خدام ويندوز 7 و بيان ويندوز 10 سي لا ميم شوز، ما كاينش اختلاف بزاف في لابارونس اللي كاين الاختلاف. دونك الى باش نخدم بلا فلاش غادي نخدم انا هاد لا فلاش. كما قلنا حنا ما كيهمناش لو ديسان، دابا اللي كيهمنا هو نعرفو كي نديرو نسجلو لي دوكيمون ديالنا. هذا هو لو بليز امبورطون في هاد لو تي بي في هاد الحصه هادي. باش نكتب هنايا غادي نستعملو هاد لو ا، سيفي باش نكليكي ونغير لا تاي الا شفت لا تاي كبيره بزاف. دونك باردون هنايا راه وقع لنا مشكل، سبلونطا لنا البانت. دونك غادي نغير لا تاي نرجعها باغ اكزومبل ل 16 بيان 18 بيان
c'est entrée. Après, unité centrale de traitement. Après, sortie. Et après, stockage. سالت الشيما ديالي. Question numéro 9. Enregistrer l'image dans le dossier image perso par le nom schéma du PC et le type JPEG. نفس لي ديمارش اللي درناهم ou bien les étapes اللي درناهم باش سجلنا ان دوكيومون تكست في الوورد غادي نديروهم. دائما عندنا لومبلاسمون اللي هو ايماج بيرسو، عندنا لو نون اللي هو شيما دو بي سي، وعندنا لو تيب اللي هو جي بي او جي. بويسكو عندنا l'image اول مره غادي نسجلوها قلنا فيشيي سوا انغوجيستري او بيان انغوجيستري سو سي لا ميم شوز، ما كاينش اختلاف حيت اول مره غادي تسجل. دائما الا جيت بدات انغوجيستري غادي نسجل في واحد المكان اللي هنايا باغ اكزومبل لو بيرو بواحد لو نون لي سون تيتر بوان لو تيب اللي هو بي ان جي. هاد الشيء هذا هو اللي مطلوب مني باش انني نقلب على لو دوسي ديالي بنفس الطريقه اللي استعملناها غادي نوليو نستعملوها. دونك ديسك لوكال او ندخلوا لو دوسي ديالي ايماج بيرسو. كانت واحد ليماج اللي قبيله تنقلناها ما بانتش. علاش ما بانتش؟ حيت لو تيب تو سامبلومون لو تيب مختلف. الا بدنا لو تيب باغ اكزومبل شي با الا كان جي بي جي بيانا دونك سي بيان راها بانت هنايا حيت هاد ليماج هنايا كيبانو اللي عندهم لو ميم تيب. اختاريت ايماج بيرسو لومبلاسمون، اختارينا لو تيب اللي هو جي بي جي اللي طالبينو منا. واش بقى لنا لو نون اللي هي شيما دو بي سي. ابري غادي نديرو انغوجيستري، ولاحظوا حتى في لو نون كيتغير من نديرو نون انغوجيسترمون كياخد لو نون دو فيشي. دائما نتاكد. دونك قلنا في دوكيمون بيرسو عندنا جوج نتاع لي فيشيي، ونمشي نتاكد في ايماج بيرسو حتى هي غادي خصني نلقى فيها جوج نتاع لي زيماج، ليماج ديبلاسي اللي نقلناها في الاول وليماج وبيان شيما دي بي سي اللي سجلناها حنايا. بقى اخر سؤال. Créer un raccourci de votre dossier sur le bureau. Donc le dossier ديالنا كامل اللي فيه الاسم ديالنا خصنا نرجعو في لو بيرو، ولكن نرجعو pardon comme raccourci، c'est-à-dire يعني طريق مختصر. من كليك انا لو بيرو خصني يوصلني لو دوسي ديالي ديريكت. دونك نرجعو لو دوسي ديالنا اللي هو فيه الاسم. الا درنا بوطون دروا ودرنا كوبي ومشينا للو بيرو ودرنا كولي، هنايا العمليه خاطئه. علاش؟ حيت هذا ماشي راكورسي. الا دخلت لهاد دوسي فوالا لادريس اللي كيعطيه لنا، هاد لادريس ماشي هو لادريس اللي حنا باغيينو. دونك حنايا حنا خدامين في السي، وإلا مشيت دخلت للو دوسي ديالي اللي راه في الدي فوالا لادريس هنايا راه حنا خدامين في الدي. دونك هاد العمليه خاطئه تماما. وشنو خاصنا نديرو باش يكون عندنا عمليه صحيحه؟ بوطون دروا بلا سوري ونديرو envoyer vers le bureau créer un raccourci. دونك غادي نصيفطو للبيرو ولكن غادي نكريي ان راكورسي. نرجعو نتاكدو غادي نلقى لو دوسي ديالي جا في لو بيرو افيك ان فلاش وديجا كتبنا هنايا راكورسي يعني باش يبيننا. الا دخلنا له غادي نلقاو راسنا دخلنا لو دوسي اللي كاين في الدي. فوالا كوم سا نكونو كملنا لو تي بي ديالنا كامل. كيما شفتوا سي تري سامبل. يسيفي باش الواحد يكون عنده واحد دي بتيت تكنيك سورتو بالنسبه للناس اللي اول مره غادي يستعملوا لو بي سي. نتمنوا التوفيق للجميع.